السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوضح لكم السيكان اللي déjà حطيت لكم. شحال من وحده قالت لي بغيت، يعني بغات تصاور حقيقيين. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نوريكم تصاور حقيقيين، يعني تشوفوا ال sac على حقيقته، يعني كيف ما غادي يوصلكم كيف ما هو عندي. وما فيها باس البنات اللي مازال ما اشتركت معنا في القناة دخل تشترك معنا، راني ديما كنحط الجديد. ولا بغيتو نحط لكم حتى les packs ديال les foulards قولوها ليا في les commentaires، انا نحط لكم les packs ديال les foulards. واللي بغات اينون راني كنقاد les packs، ومرحبا بكم.